مرحبا، يسعد لي أوقاتكم. أنا اشتقت لكم، إن شاء الله تكونوا اشتقتوا لي. اليوم أنا محضرتكم مفاجأة. سيلاري كانت هدليك الاسبوع كانت star of the week بال school، وبنفس اليوم عملت assessment السباحة وصارت سيلار level 4. أنا كنت بال green هذا وصرت بال purple. سيلار كانت محضرتكم مفاجأة وهي غابت عنكم كتير، بس سيلار إلها فوق الأسبوعين مريضة، مشان هيك نحن ما كنا عم نصور شي. ورجينا يا سيدرا، قومي وقفي ورجينا ثيابك. وهي سيدرا الأمورة رح السنة الجاية حتروح على ال school، مو يا سيدرا؟ بدك تروح على ال school؟ احكي يا مامي. بدي أروح على school. إيه. بتحبي سيلار؟ شو اسم إيه. لعبتك؟ بيلا. بيلا، بيلا. وانت سيلار شو اسم لعبتك؟ بيلا. هاي style سيلار طبعا كذا بتغير اسمها. شو اسمها؟ طيب وأنا لين. هاي لعبة سيلار لين. شوفوا style ها وال dress تبعونا، وملبستها على الجاكيت من انه في برا برد. وهي كمان. وهي بيلا الأمورة لابسة dress pink ولابسة جاكيت فوشيا وكندرة. شوف عليها كلب. مرسوم عليها ال dog، كتير حلو. ورجينا الشهادات يا سيلاري. dog. طبعا نحن ال vlog تبعنا رح يكون هالمرة قصير، وسيلار قررت مكتوب هون star of، هي اصلا تبع star of the week. سيلار اجاها كمان هدية من ال coach. Rosary School. اجاها هدية من ال coach، واليوم هلا رايحين نجيب لها قالب كيك ونحتفل مع ال coach. مبسوطة سيلار؟ يلا let's go. Let's go. طبعا نحن عندنا كمان شهادات كتير، لانه كان لسيلار ولسيدرا. هيدا سيلار وهيدا سيلار وهيدا سيلار وهيدا سيلار وهيدا سيلار وهيدا سيلار، وعندنا ثلاثة لسيدرا، لأنه سيدرا كمان كانت بالسباحة بس نحن وقفنا لها لأنه الدنيا برد، فبخاف عليهم يمرضوا. سيلار مرضت لأنه كانت الدنيا على الشتاء، مع إنه الجيم بيطير العقل والمي بتكون دافية، بس سيلار بتطلع وبتصير بتركض، ما بتستنى شعرها لينشف، مشان هيك كانت تمرض. لا أنا مرضت مشان النودلز، كان في نودلز هون وأكلت منه ومرضت. أكلت نودلز من برا وقلنا لها not allowed ناكل من برا، فمرضت وتمت فوق الأسبوعين استفراغ، وانتو أكبر قدر إسهال كثير قوي. سوسو وصلتي على الكيك؟ شو بدهم يكتبوا لك؟ مبروك بالعربي. شو كمان؟ Star سيلار. هلا وقتكم وهلا وصلنا. يلا go على go. هلا وصلنا على النادي عشان نعمل لسيلار celebrated. هلا وهي تيتو، hi تيتو. وهي سيدر أمورة. Cheese cheese. Jana. نحن جبناه بالمطعم. يا سيلار. يا سيلار شو مكتوب يا سيلار؟ مبروك يا حبيبتي. Star سيلار، مبروك. مبروك يا حبيبتي، تبوسي جميل. مبروك يا جميل. مثلا sorry. مبروك يا سولار. يلا يا ريزة. Wow يا سيلاري شو حلو. يلا سافرة سافرة كبيرة بقى. مع الكوتشات النادي. سافرة سافرة كبيرة. يلا يلا ابو سيلاس. لا والله عيش عيش اديها. خلص الاربعة. يلا يا سيلار، قطع يا سيلار، قطع يا سيلار. يلا ان شاء الله كده هتقطع لها تورته فرح. ان شاء الله باذن الله الله. يخليك يا رب. ان شاء الله. والعريس لازم انا اشوفها قبل ما اتجوزها. وطبعا ال coach جاب هدية لسيلار وسيدرا. هي لسيلاري، جاب له plane، هي ضد الكسر، هي ال plane. شوفي. وهي لسيدرا ال car كمان هي ضد الكسر، كتير حلوة. شكرا كتير لل coach. طبعا هن انطر عقلهم فيها وشغلوها، بس لانه بتسرع وهلا لازم تنام سيلاري ولانه بكره عنده school. وهيك وصلنا لنهاية ال vlog، ومثل ما بتقول سوسو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe، وشكرا كثير لل All Stars ولل coach انور وال coach محمد عادل وال coach عبد الله اللي كانوا دائما مع سيلار، وطبعا ال coach مصطفى اللي كتير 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 لذيذ وكتير حباب. شكرا للكل وشكرا لجهودهم على طول. هيك وصلنا لنهاية ال vlog. لا تنسوا like، share، subscribe، و bye. ماما. جديد. تيتو فايقة من النوم وتعبانة. يلا قولي cheese. شاي. وكمان سيدرا لسه هلا فاقت لانه كانوا نايمين بالسيارة. يلا يا سيلاري، ونشوفهم ب vlog جديد، و bye bye. هلا سيلار صار وقت تنام لانه بكره عندها school. انبسطتي يا سيلار بالكيك؟ ايه. حبيتي؟ ايه. وان شاء الله دائما من المتفوقين يا سيلار ومن الشاطرين. سيلاري انبسطتي اليوم بالكيك؟ ايه. حلو كان ال celebrate الصغير؟ ايه. وشو بتحبي تقولي لي؟ شكرا يا ماما وبابا، انتو كتير لطفاء معي. يا حبيبي انا كتير بحبك لانك شطورة وبتستاهلي.